ليش السعودية اختارت اليونان؟ لماذا لم تختار تركيا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة بعنوان العرب السعوديون والإغريق اليونانيون وإعادة كتابة التاريخ مرة أخرى. في الحقيقة هناك تواصل دبلوماسي وسياسي وعسكري واقتصادي على مستوى عالي تقريبا منذ 2017 وحتى يومنا هذا ما بين السعودية واليونان من جهة، واليونان طبعا والسعودية من جهة، وما بين أيضا مصر واليونان ومصر، والإمارات واليونان والإمارات. وفي آخر هذا السياق كانت زيارة سمو ولي العهد لليونان. أنا سوف أتحدث عن لماذا هذا التواصل وهذه العلاقة في هذا الوقت تحديدا، وما الذي يريده الطرفان من بعضهما، وهل هذه العلاقة علاقة تكتيكية أم علاقة استراتيجية مستمرة لفترة أخرى. قبل هذا وذاك سوف ألقي نظرة تاريخية بشكل سريع جدا عن التواصل الثقافي والحضاري ما بين العرب والإغريق. في الحقيقة الذين نقلوا الحضارة الإغريقية والفلسفة الإغريقية في الفلك وفي الطب وفي الفلسفة وفي العلوم وفي الكذا كان العرب والعلماء العرب منذ العهد الأموي وحتى الوصول إلى أزهى عصور الترجمة في العهد العباسي، منذ بني أمية القرشيون ومنذ بني العباس القرشيون، كان هناك حركة ترجمة كبيرة جدا للتراث الإغريقي، للعلماء الإغريق والفلاسفة الإغريق، أرسطو وأفلاطون وأبوقراط وكل الأدب والنظرية والعلم الذي خلفته الحضارة الإغريقية. طبعا العرب أضافوا إضافتهم الرائعة جدا والكبرى جدا في المنهج التجريبي أولا، ثم الإضافة العظيمة لكل العلوم التي تلقفتها فيما بعد الحضارة الرومانية أو الحضارة الأوروبية السائدة الآن. للأمانة أوروبا حاليا هي وليدة الثقافة الرومانية وليست وليدة الثقافة اليونانية. صحيح أن الرومان أثر فيهم اليونانيون. عموما قبل هذا كان فيه تواصل تجاري، يعني قبل العصر الأموي حتى في العصور القديمة جدا قبل الإسلام كان فيه طريق البخور، ولو شفتم أنتم خريطة طريق البخور تجدونها ممتدة من جنوب الجزيرة العربية وحتى غربها ووسطها وشرقها وصولا للإغريق ومن بعدهم الرومان في الغرب والفرس والآشوريين في الشرق. كان هذا أزهى العصور. فيما بعد حدث بالنسبة لليونان أن غابوا عن التاريخ كحضارة وكثقافة، ولكنهم بقيوا كأمة وتعرضوا للاحتلال العثماني، وهذا مما خلف لدى اليونانيين عداء بشكل كبير جدا بينهم وبين الأتراك، وحتى عداء حتى للطابع الإسلامي في اليونان على غير أوروبا كاملة. لكن بقي أن اليونانيين مرتبطين روحيا بالشرق العربي بجنوب البحر الأبيض المتوسط. حتى على مستوى الكنيسة يعد اليونانيين ضمن الكنيسة، يعني يعدون الكنيسة المشرقية الأرثوذكسية وهي المعادل للكنيسة الرومانية في روما، مرتبطين بالمشرق العربي في مصر وفي الشام بالنسبة لما يتعلق بالتراث المسيحي. في القضايا العربية كان اليونانيون متعاطفين كثيرا مع القضايا العربية مع فلسطين، وكان السعوديون يردون لهم الجميل حتى في قرار قطع النفط عن أوروبا وأمريكا في حرب 73 لم يشمل اليونان، لأن اليونان كان بلدا متعاطفا مع القضايا العربية كما تعاطف العرب أيضا مع قضية اليونان والاحتلال التركي والعثماني لأراضيهم.
هذا على المجال الثقافي يعني بشكل عام. وفي المجال السياسي حاليا هناك تواصل كبير جدا ما بين السعودية واليونان. البعض يربط بتركيا، يعني يقول إنه السعوديون يتحركون بناء على معاداة أو في مواجهة تركيا أو في مواجهة المد التركي اللي تحالف مع الإخوان وتحالف مع كذا. والبعض لا، يقول إنه ترى هذا تواصل استراتيجي له أهدافه العليا والسامية والتي سوف نشرحها. في الحقيقة في السياسة إذا لم يكن لك درع وسيف، خلينا نقول السيف هو القوة الخشنة العسكرية، والدرع هو الاقتصاد وما تقدمه. ولذلك لما وجدنا أنه الأمير محمد يقول أنا وعدتكم أني لم آتي خالي اليدين، لن آتي خالي الوفاض خالي اليدين. تكتيكيا ممكن يكون احنا قلنا أنه السياسة فيها درع وسيف، وبالتالي انت فيها نوع من الاحتكاك حتى يكون هناك في شيء على الطاولة، يكون في شيء للتفاهم عليه. ولا شك أنه التحرك السعودي المصري والإماراتي باتجاه الاتفاقيات الدفاعية مع اليونان وإرسال طائرات الF-15 لجزيرة كريت ولقبرص ولكذا، كان هذا نوع يعني من فك الطوق التركي الذي أراد أن يحيط بالمنطقة، وهو درس استوعبوا الأتراك أنه كما أنت تريد أن تؤلمني هنا أنا أستطيع أن أؤلمك هناك، وهذا يعني وضع طبيعي في السياسة. لكن أنا أعتقد أنه ليس هذا هو الهدف الاستراتيجي. خلاص موضوع تركيا تقريبا انتهى، والأمير محمد زار اسطنبول، الأتراك شعروا بالخطأ، هناك تبريد للأزمات. أيضا هم يقومون بالتوازن في علاقتهم ما بين إيران وعلاقتهم ما بين السعودية ودول الخليج، كذلك السعودية ودول الخليج أيضا تقوم بالتوازن في علاقتها مع تركيا وفي علاقتها أيضا مع اليونان. وسواء كان هذا التوازن عبر اتفاقيات اقتصادية أو عسكرية أو كذا، يعني هذا مجال مفتوح. لكن اليونانيين حقيقة كانوا أذكياء جدا، على عكس ما حدث من تركيا في تلك الفترة. اليونانيين قرأوا السعودية جيدا، وقرأوا المرحلة القادمة جيدا، واختاروا السعودية. ومن يختار السعودية ومحور الاعتدال العربي والمحور الرباعي ممثلا في مصر والإمارات والبحرين، ثق تماما أنه وإن طال صبره سيكسب في نهاية المطاف. وهذا عكس ما فعله الأتراك. وبالتالي استطاعوا في هذه الفترة أن يوثقوا علاقاتهم مع السعودية إلى درجة أنه في الوقت الذي سحبت فيه الأمريكان بطاريتين صواريخ باتريوت، اليونانيين أرسلوا بطاريتين من طرفهم لتغطية البطاريتين التي سحبها الأمريكان. للعلم يعني في هذه النقطة السعودية أكثر دولة بعد الولايات المتحدة لديها بطاريات باتريوت يشغلها سعوديون، لكن المساحة الشاسعة أحيانا تتطلب منك المزيد، والمزيد وصل بالاتفاقيات العسكرية الجديدة سواء مع أمريكا أو مع الصين أو مع روسيا وفرنسا وغيرها. اليونانيين ردوا الجميل للF-15 اللي كانت موجودة في جزيرة كريت في فترة ما، وقرأوا أن السعودية هي الحصان الرابح في هذه المنطقة، كما هي مصر كما هي الإمارات. تحديدا السعودية عندها يعني فرصة كبيرة للعالم أجمع من خلال الميجا بروجكت، المشاريع العملاقة التي أطلقتها في رؤية 2030. وهذه المشاريع تفتح أبواب الاستثمار في داخل المملكة العربية السعودية، إضافة إلى أن للسعودية ذراع استثماري كبير بدأ يتصاعد بشكل جنوني منذ تأسيس صندوق الاستثمارات السعودي بشكل جنوني، بحيث أنه يمكن وصل في خلال 2-3 سنوات إلى المرتبة الخامسة، ومن المتوقع بحلول 2030 أن يكون في المرتبة الأولى.
اليونان تقدم نفسها على أنها تكون جسر. هذا فلسفة اليونان. تقدم نفسها على أنها تكون جسر ما بين شرق البحر الأبيض المتوسط والخليج والبلقان وغرب أوروبا. هي تريد أن تقوم بهذا الدور. والسعودية أيضا تقود المنطقة لأن يكون هذا الشرق الأوسط أوروبا الجديدة. اليونان بلد يعاني من خلال الاتحاد الأوروبي الذي حجبه خلال 20 أو 30 عام الماضية عن التواصل مع منطقة الشرق الأوسط التي هي الامتداد الطبيعي، قلنا منذ أيام طريق البخور، لليونان والجزر الكثيرة جدا بالآلاف لدى اليونانيين، الظاهر 3000 أو 5000 جزيرة، والتي تقع على تخوم المنطقة وقريبة من الشرق الأوسط. فاليونانيين عندهم حاجة لذلك الشيء. أوروبا تعاني. هذا احنا نتكلم، تركنا الأهداف التكتيكية وكرة البولينج اللي تسقط أكثر يعني من حجر في طريقها لإسقاط كل الأحجار. هذه أهداف تكتيكية فيما يتعلق بتركيا، لكن الآن نتكلم في الأهداف الاستراتيجية. أوروبا تعاني من نقص في الطاقة، والنقص هذا الذي تعاني منه في أوروبا من الطاقة قد يتعاظم خصوصا مع التغير المناخي. وإحنا شفنا في الشتاء حاجة أوروبا إلى الكهرباء، لأن الجو أصبح ساخن، أو في الصيف الجو أصبح ساخن أكثر مما يمكن، وبالتالي يحتاجون للتبريد كما يحتاجون للتسخين في الشتاء. اليونان بلد قريب من الشرق الأوسط ومن شرق المتوسط. المملكة العربية السعودية رائدة في الطاقة الأحفورية، في الطاقة الهيدروكربونية، وهي تحضر نفسها لأن تكون رائدة العالم في إنتاج الهيدروجين الأخضر، ولديها أكبر مصنع لإنتاج الهيدروجين الأخضر يمكن الظاهر عام 25 أو 27 لإنتاج الهيدروجين الأخضر، اللي هو طبعا هي تنتج الهيدروجين الأزرق الحين. الهيدروجين الأخضر اللي هو يتأتى من إيش؟ من طاقة الرياح ومن الطاقة الشمسية ومن خلافه. المملكة العربية السعودية من خلال مشروع نيوم العظيم تحضر نفسها لأن تكون المصدر الأول للطاقة الكهربائية في العالم، وهذا هو سر الاحتياج لأوروبا. وكذلك مصر، يعني على مستوى الغاز وعلى مستوى الكهرباء. في مشروع لميناء عظيم اسمه أكساجون اللي قريب من قناة السويس واللي هو تابع للنيوم. شوف كل هذه الأمور تحطها في بالك. اليونان بلد قريب. السعودية ومصر سوف يقدمون لليونان الحلم الذي تريده، بحيث أنهم ينتشلون هذا البلد اللي كل من زاره أحبه. اليونانيين شعب يعني لطيف، ثقافته تشعر أنها شرق أوسطية، حتى المطبخ اليوناني قريب، وبعضهم يقول أنه هو الأصل في بعض المأكولات المنتشرة عندنا في الدول العربية. فاليونان الذي سوف يقدم لها أن تكون جسرا يربط البلقان بأوروبا بغرب أوروبا هما السعودية ومصر بشكل آخر. السعودية اللي هي رائدة العالم في الطاقة سوف تعطي اليونان هذه الميزة. هذه الميزة ترى فيها ذكاء كبير جدا. اختيار اليونان، الحين أنا أقول لك ليش السعودية اختارت اليونان، لماذا لم تختار تركيا؟ ممكن تختار تركيا في موضوعات ثانية، في مشروعات ثانية، خصوصا بعد الانتخابات التركية وبعد ما ينتهي وبعد ما تبدأ الأمور تعود إلى سياقها. بس الأتراك على عداء مع الاتحاد الأوروبي، وأيضا الأتراك عندهم توازن مع إيران، وهذا يمنع السعودية قليلا عن التحرك مع تركيا. أيضا الأتراك الروس ينافسونهم ولم يمرروا الطاقة من خلال تركيا مثلا. اختيار اليونان دولة ضمن الاتحاد الأوروبي، وتتمتع يعني خليني أقول لك بأفضلية عن تركيا اللي عندها إشكال في موضوع الناتو، وفي موضوع اللي عندها إشكال سواء حتى في موضوع الناتو وفي موضوع الاتحاد الأوروبي. تركيا ما زالت واقفة على أبواب الاتحاد الأوروبي منذ تأسيسه، ولم يضموها ولا أظن أنهم سيضمونها. فاختيار اليونان على مستوى المصالح الاستراتيجية والتجارية والاقتصادية اختيار هائل جدا.
بغض النظر عن الأهداف التكتيكية اللي ذكرناها في بداية الحلقة. هذه ليست الأساس، لكن قلنا في توازن في العلاقات، حتى في توازن مش في العلاقات السياسية، حتى في توازن في العلاقات العسكرية. إضافة إلى ذلك، اليونان عندها ميزة ما يعرفها يعني الكثير، وهي ميزة أن اليونان هي أكبر بلد لديه طاقة تخزينية في السفن والحاويات التجارية. يعني تقريبا على مستوى العالم في الطاقة التخزينية للسفن والحاويات التجارية تقريبا 18%، 17.5% إلى 18% من الطاقة التخزينية في العالم موجودة عند اليونانيين أهل بحر. الاستفادة من هذه الطاقة التخزينية في موضوع نيوم، وفي موضوع الطاقة الهيدروجينية، وفي موضوع أكساجون سوف يكون عالي جدا، وسوف تكون اليونان يعني وين اليونان سوف تستفيد، والسعودية ومصر أيضا سوف تستفيد. مصر حتى ممكن تستفيد مرتين، من خلال رسوم عبور قناة سيناء، وأيضا من خلال الطاقة اللي إن شاء الله تبدأ تصدرها مصر لأوروبا من خلال اليونان. ولذلك حتى شفنا اتفاقية فيما بين مصر واليونان. فأنت من اليونان هي مفتاح للاتحاد الأوروبي. إضافة، حتى وإن كان الأوروبيين لا يريدون لليونانيين أن ينخرطوا في علاقات قوية مع العرب، لكن الاتجاه السياسي في اليونان حاليا بعد أن يعني فقد الأمل في الأوروبيين أو كذا أو شيء، ربما تكون اليونان إضافة للاتحاد الأوروبي من خلال هذه العلاقة، بدلا من أن تكون عبء عليه. فهنا أنت عندك مشروع الشرق الأوسط الجديد. ولذلك إحنا شفنا اتفاقية الطاقة، سواء الطاقة الهيدروكربونية، يعني أبرز 3 اتفاقيات أجرتها السعودية مع اليونان. طبعا هي عدة اتفاقيات رياضية وصحية وسمكية وزراعية وكذا وسياحية وخلافه، بس في اتفاقية اللي هي اتفاقية الطاقة، نقل سواء الطاقة الهيدروكربونية من بترول وغاز، أو الطاقة المتجددة اللي متعلقة بالرياح، متعلقة بالهيدروجين الأخضر، إضافة إلى الربط الكهربائي، إضافة إلى الربط عبر الكابلات البحرية، لأن تكون نقل البيانات، بحيث أنه تكون الكابلات البحرية الخاصة بالبيانات، بحيث أنه تكون اليونان والسعودية أكبر مركزين في أوروبا والشرق الأوسط في الطاقة البيانات. وهذا يساعدك في موضوع الاقتصاد الرقمي اللي يقدر في المستقبل القريب بما يتجاوز 15 تريليون دولار، خصوصا أنه 10% من طاقة البيانات تمر من جهة المملكة العربية السعودية في العالم. أيضا فيما يتعلق حتى يعني في تبريد الأزمات في شرق البحر الأبيض المتوسط، وفي إظهار أنه خامة المسلمين، خامة الإسلام الذي ظهر من السعودية، اللي ظهر من جزيرة العرب، يعني ليس إسلاما دمويا كما عرفه اليونانيين من خلال الاحتلال العثماني. هنا أنت أيضا حتى الحوار الثقافي فيما يتعلق والديني فيما يتعلق بالشرق الأوسط وأوروبا تخف توتره. أيضا في عامل إيجابي آخر، من الممكن أن السعودية فيما بعد تبرد الأزمات ما بين تركيا وما بين اليونان فيما يتعلق بشرق البحر الأبيض المتوسط، وهذا قد يحدث أيضا من مصر، وما بين تركيا والاتحاد الأوروبي فيما بعد. سياسة متغيرة، وأنت حتى تكون مؤثر في السياسة لازم تكون مؤثر لا على مستوى الاقتصاد، ولا على مستوى القوة العسكرية، ولا على مستوى الكذا. ولذلك التحرك السعودي باتجاه اليونان وقبرص من أبرز العناوين اللي مارستها السعودية خلال ال5 سنوات الماضية. احنا كنا متغافلين عن موضوع اليونان وقبرص. هذا هو مفتاح أوروبا التي لا تريد أن يبتزها الروس مرة أخرى، ولا أعتقد أنها تريد أن يبتزها الأتراك مرة أخرى، فيما لو تجرأ الإيرانيين ومدوا أنابيب الطاقة من خلال تركيا، لأنه أعتقد أن الروس لن يسمحوا لهم بذلك. عندك يعني عدة أهداف تحققها من خلال هذه العلاقة. ترى كمان في شغلة مهمة جدا،
اليونانيين عندهم لوبي عظيم في الولايات المتحدة الأمريكية، لوبي قوي جدا ورابطات ومنظمات وكذا ومدري فين. عندما يأتي العرب مرة أخرى كما أحيوا التراث الإغريقي قبل 1500 عام، أحيوه وبثوا فيه الروح بعد أن كان في أديرة الظلام في العصر الروماني، وأعادوه مرة أخرى بثقافتهم وحضارتهم وخلافه للنهضة الأوروبية التي تلقفتها من العرب في القرون الوسطى. ربما يكون العرب مرة أخرى كما مارسوا طريق البخور وكما مارسوا الترجمة مرة أخرى، ربما يكون مفتاح إعادة كتابة التاريخ ما بين الإغريق اليونانيين الهيلينيين وما بين العرب السعوديون والإماراتيون والمصريون. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع، وانشروه فيما بينكم، ونلقاكم بإذن الله تعالى على خير.